السلام عليكم. كيف تكتسب عادة جديدة؟ لا شك أن العادة نعمة إلهية عظيمة أنعم الله بها علينا. يكفيك أن تعلم أن معظم وقتك الذي تمضيه طيلة يومك هو عادات: قيامك من فراشك، ذهابك للحمام، غسل وجهك، تفريش أسنانك، طريقة تناولك للطعام، قيادتك للسيارة، كتابتك على الدفتر أو الجهاز، وغير ذلك. كل ما سبق هو عادات نقوم بها بيسر وسهولة، بدون أي تفكير وبدون أي عناء، بل نحن نقوم بها بشكل تلقائي عفوي. لتعلم عظمة هذه النعمة، تذكر الجهد الذي كنت تبذله قبل أن يتحول أي نشاط مما سبق إلى عادة. تذكر نفسك عندما بدأت تعلم قيادة السيارة. تذكر تزايد ضربات قلبك وتوسع حدقة عينيك وكثرة تلفتك إلى المرايا وإدارة رأسك للخلف. تذكر كم كنت تطلب ممن يتكلم إلى جانبك أن يكف عن ثرثرته لأنك تقود السيارة. أما الآن فأنت تقود السيارة من منزلك إلى عملك دون أن تشعر بالطريق الذي مررت به، بل صرت تبحث عن شيء يسليك خلال هذه الفترة. ما هي العادة إذن؟ العادة هي نشاط يقوم به الإنسان بيسر وسهولة، فلا يحتاج للقيام به إلى تحفيز أو إلى قوة إرادة، بل إن العادة عندما تتشكل فإن الإنسان يجد صعوبة كبيرة في عدم القيام بها، سواء كانت عادة إيجابية أو سلبية. وبناء عادة إيجابية جديدة ليس أمرا سهلا على الإطلاق، بل هو أمر صعب، لكن الرائع أنك عندما تكتسب هذه العادة سيصبح أداؤها سهلا، ولن تستطيع ألا تمارسها، بل ستجري فيك مجرى الدم، وعندها ستصبح حياتك رائعة منتجة سهلة. أما العادات السيئة فهي على النقيض من ذلك، تتشكل بسهولة نتيجة صياعك لرغباتك وشهواتك وإهمالك، وعندما تتشكل العادة السيئة يصبح من الصعب جدا عليك أن تتخلى عنها، وعندها ستصبح حياتك سيئة صعبة بلا إنجاز. وقد قيل: العادات الجيدة من الصعب اكتسابها ومن الرائع العيش بها، أما العادات السيئة فمن السهل اكتسابها ومن الصعب أن تعيش بها. كيف تتشكل العادة إذن؟ يعتقد البعض أن مجرد ممارستك لنشاط معين بشكل متكرر يحوله تلقائيا إلى عادة، وهذا غير صحيح، بل تتشكل العادة نتيجة تكرارك الكثير لحلقة العادة، وحلقة العادة تتألف من 3 أمور متسلسلة: الأول هو المشغل، الثاني هو النشاط، الثالث هو المكافأة. لنضرب على ذلك مثالا: فنجان القهوة الصباحي، فمن لديه هذه العادة فهو غالبا يشرب قهوته بمجرد استيقاظه من النوم، فيكون الاستيقاظ من النوم هو المشغل، ويكون شرب فنجان القهوة هو النشاط، ويكون التنبه الحاصل والحيوية التي يشعر بها جسمه هو المكافأة. عندما يكرر الشخص شرب فنجان القهوة يوميا بعد استيقاظه من النوم ويشعر بالسعادة بعد شربها، ستتحول بعد فترة إلى عادة، وكلما تكررت حلقة العادة أكثر كلما كانت العادة أقوى وأعمق، وأصبح أداؤها أسهل والإقلاع عنها أصعب، بل يصل هذا حد الإدمان حقيقة لا مجازا. وتكرار حلقة العادة يكون بسبب كثرة المشغلات، فعادة التدخين مثلا لها مشغلات كثيرة جدا كفنجان القهوة ووجبة الطعام والغضب والفرح والسمر ورؤية أحد يدخن وغير ذلك. كل ما سبق يذكر المدخن بالتدخين ويدخله من جديد في حلقة العادة، ولذلك فإن عادة التدخين من أقوى العادات الشائعة. وقد انتبه لذلك مؤسسو مواقع التواصل الاجتماعي فزادوا مشغلاتها لتتحول هذه الوسائل من نشاطات إلى عادات، بل إلى إدمان.
ومن ذلك أنهم قاموا بتوفيرها على كافة الأجهزة، فلو أمسكت جوالك أو كمبيوترك أو جهازك الآيباد ستتذكر هذه المواقع، وكذلك جعلوها واسطة سهلة لتحميل الألعاب ولتسجيل الدخول في كثير من المواقع عوض أن تكتب كافة بياناتك الشخصية، وجعلوها أيضا بديلا للبريد الإلكتروني وبديلا للقنوات الفضائية وغير ذلك من المشغلات. أما المكافأة فهي شعورك بالسعادة مع كل إعجاب يأتيك، مع كل تعليق، مع كل رسالة، ومع كل محتوى تشاهده أيضا، والذي غالبا أنت من يحدده. ولذلك أصبح مصطلح إدمان مواقع التواصل الاجتماعي معترفا به اليوم علميا. النصيحة الأهم لمن يريد أن يشكل عادة جديدة هي أن يربطها بمشغل وبمكافأة. فإذا كنت تريد أن تحول القراءة إلى عادة فعليك أن تربطها بمشغل تقوم به يوميا، كأن تقول سأقرأ كل يوم بعد فنجان القهوة الصباحي، فيصبح تناولك للقهوة هو المشغل. أما المكافأة فهي شعورك بالسعادة لقراءتك شيئا تحبه. أو ابحث لنفسك عن المكافأة التي تريد. بعد فترة من تكرار هذه الحلقة لن يطيب لك فنجان القهوة بدون كتاب تقرأه بعده. نصيحة أخيرة: لا تحاول كسب عادات جديدة كثيرة دفعة واحدة، بل ابدأ بواحدة فقط. ولا شك أن أهم ما تحتاجه لبناء العادات الجيدة والإقلاع عن العادات السيئة هو قوة الإرادة، وهي موضوع مقطعنا القادم إن شاء الله. إن أعجبك المقطع فلا تنسى أن تسجل إعجابك وأن تضع تعليقك وأن تشاركه مع من تحب، ولا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على خاصية الجرس ليصلك كل جديد.